السلام عليكم. بدينا بالضحك. السلام عليكم متابعين الاوفياء. راح نفطروا في يوم الجمعه، جمعه مباركه. راح نفطروا برا كسكس، الكسكس البلدي. هاي راهي تضحك عليا اختي، قالت لي راه كيما العمده. اهدى اهدى يا اختي، انت فين يا اختي؟ انا جاي يا اختي، انا جايب المحلبيه فول المدمس يا اختي. يا ابراهيم تعال يا ابني، يا ابراهيم الفطور جاهز يا ابراهيم. اهدى يا حاجه، ازيك يا حاجه؟ اختي راهي تضحك. خوتنا المصريين. تحية تحية لخوتنا المصريين. ما عنديش انا متابعين مصريين، يا عندي المغاربه، نعم، عندي التوانسة. كاع حباب. كاع حبابنا وكاع خاوتنا وكاع اشقائنا. هيا جمعة مباركة، نعاودوها لكم. جمعة مباركة عليكم وعلى جميع الأمة الإسلامية والجزائرية خاصة. ابراهيم. يا إبراهيم تعال هنا يا إبراهيم. عمده. هو فين ده إبراهيم؟ فين راح ده إبراهيم يا أختي؟ أنت بتضحكي ليه؟ بتضحكي على ملابسي؟ هقتلك والله هقتلك. سعيدة يا أختي، يا أختي. تضحكوا ولا قعدوا؟ أنا والله ما على بالي بكم. أنا المهم راني الله الله. ها البحوري، ها البحوري، ها يدخل الهواء مين حيث ما بغى، حيث ما بغى يدخل الهواء. ها هذه العباية تاع نسيبي، سيبي شوية سمين وأنا لبست شوية. هيا بسم الله، أروحوا معنا خاوتي حبابي صحابي خواتاتي، كاع اللي راكم تشوفوا فينا من كامل التراب الوطني، من الشرق للغرب، من الشمال للجنوب، الجالية اللي راهي في الخارج، اشقائنا المغرب وتونس، وكاع اللي شاهدوا سيدو ضربه واللي عجبتهم الطبيعة وعجبتهم البرية وعجبتهم القرية. ها ما شاء الله، هذا الطعام نتاع القمح هكذا اختي. اي هاك. ايه قولي لهم فتلو عليه. بليد، فتلو بليد. ايه. هاك القمح. قمح وحده بلا والو، فارينه والو. بلا والو. قمح وحده. الله يبارك ما شاء الله. ايه. ايه صحي. صحي. ما شاء الله، ربي يحفظ لك صحتك ان شاء ان الله. شاء الله. وشهيدكم في الجنة جماعتي وحبابي وصحابي وخواتاتي. هذه هي الله الله. نعمري لي طبسي، انا راه الجوع كاتني، انا راني عمده، ما يكون لا خاطرك. انا راني العمدة اليوم، إن ما على شاء باليش الله. بيك. برك. هيا. يعجبك برك هذا. يعجبني انا في روحي نبغي هذا الطعام. طعام الكحل. وما مسكينه من تاع اللي القمح. ايه ماشي تاع الشعير ولا القمح، هذا القمح وحده. قمح وحده. ايه أنا هذاك القمح والشعير يقولوا له المغلوث. المغلوث. هذاك يجي وحده وهذاك يجي كحل على هذا شوية. ايه. هاي وهذا وكاين لا. الحموم. وكاين الحموم ثاني. الحموم ثاني الطريقة تاعو وحدها آه، وحدها. الماكلة. ايه. وما تضحكوش عليا، انا نبغي ناكل الطعام بالبطاطا، البطاطا مغليه بالملح. وتحية المعيشة. يقول لهم تجي بنين البطاطا. تجي بنينه، جربوها. على بالي جربوا. باللي كاين اللي راه يشوف فينا، كاين اللي ياكل البطاطا بالطعام. هاي كل واحد وكيف، كاين اللي ياكلها بالحار، كاين اللي ياكل بالطعام بياكلوا بالبصل، عادي كل منطقة وكيفاه. حنايا كاين اللي عندنا لهنا ياكلوا ياكلوا الاخر بالدلاع وبطاطا. بالدلاع والبطاطا كيما حب والملح الإنسان. كيما حب. اهدى اهدى يا اخوانا، يا اخوانا الجزائريين. مصريين. يا اخوانا الجزائريين، انا مصري يا اختي، انا من صعيده يا اختي، انا ابو ابراهيم يا ابراهيم. صعيده يا ويلي. انا بسم الله بسم الله ما شاء الله، راه هايل الطعام، راه يبان شباب، راه يبان هايل. بنا بنا بسم الله. كاين اللي يعرفوا الطعام هذا شافوه اول مرة، قولي لهم عليه كيف يجي داير وكيف تخدمي زعما هكا الطعام تاع القمح، كيف تبداي كاع من الاول زعما. نفس نغسلوا الزرع إيه. ونقوه ونصيروه ونرحوه. نديروه دقيق ومن بعد نفتلوه طعام، نفتلوه. هذا هو طعام. هذا هو الطعام. هذا هو طعام أروح تاع نشوف. القمح. قدمي لهم هنا يشوفوا الطعام. ها وين الطعام تاع القمح. وبنت اختي مسكينه دائما يتصور وحنا ناكلو يتصور، اجرك على الله. ها وين البطاطا ندير الصغيرة هذه. انا هاك نبغي ناكلها. نديرو لها شوية ملح كيما هاك. شوف هاك. كل واحد واش يبغي. حنا رانا نشاركوا معكم غير اطباقنا برك، ماناش les chefs. حنا راكم تقولوا الشيف سيدو والشيف اختي، حنا ماناش les chefs. حنا رانا نطيبوا كيما نتوما طيبوا في دياركم. شتاهي الفرق؟ رانا نشاركوا معكم ما بين الاكل تاعنا. الولايات، كل واحد. عليه. رانا نعرفوكم بالاطباق نتاعنا اللي مشهورين في المنطقة تاعنا، اللي هي عين الدفله، وبالضبط عين الاشياخ. هذه هي وهذا هو. شوفوا الطبيعة ما شاء الله، شوفوا الطبيعة ما شاء الله. سمحونا احنا ناكلوا انتم تشوفوا. نعطي لاختي البطاطا. هاكي البطاطا. سلمت. خلي. ديري هنايا قسمي. حط. هاكي قسمي. صح. ها وين الموس. ها. اقتراحاتكم، تساؤلاتكم وكاع كتبوهم في التعليقات وحنا نجاوبوا عليهم ان شاء الله. نديروا لكم فيديو spécial انا واختي الفاضلة ونجاوبوا على كامل التعليقات، على نقولوا كامل، بصح ما نقدروش. الله يبارك، راهم تعليقات ياسرين، راهم تعليقات ما شاء الله. يا ربي اسمح لي يا ربي، اليوم الجمعة يا ربي. شطح. هذه هي كما قلت لكم، راهم تعليقات بزاف ما شاء الله، والله يكثرهم علينا ان شاء الله. واختي دائما نقرا لها التعليقات ويعجبوها وتقراهم وتشوفهم ما شاء الله هايلين. وكتبوا حنايا نجاوبوا ان شاء الله. وكاش وحده في قلبها كاش طابق ولا كاش حاجة ما تعرفهاش وراهي حابة تجربها ولا ما عرفتش، تقول لنا عليها في التعليق. حنا ماشي طبخ، حنا نطيبوا من حنا نديروا اللي علينا تاعنا ونديروا اللي علينا. اي والله. اي نشاركوهم معنا في اختي قالت اليومية. اختي قالت لي قول لهم باللي زعما وصلنا الفكرة باللي انا مانيش شاف، زعما حشمت. قالت لي باللي بالك ما يعجبهمش الطبخ تاعي، بالك كذا، ويقولوا باللي زعما راكي حاطه روحك شاف. قالت لكم انا مانيش شاف، انايا كأم جزائرية كامراة جزائرية عادية، يعني ماكثه في البيت وتطبخ في البيت normal كاع كيما نسال تاع الجزائر عادي. شتاهي واش تعرف دير، واش تعرف تطيب، يعني ماشي راح كلي يقولوا باللي ماشي هاك وماشي هاك وماشي هاك، يعني ما تحملوناش فوق حنايا بسطاء. كيما حلوة الطابع. اختي بزاف اللي كتبوا كيفاه كثرت الخميره، كثرت الخميره زحفت. لا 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 ما زحفتش والله، ما زحفت. ما زحفت. يا فضل الكتاب لا ما زحفت. راهي تهضر. قالت لي باللي صح، قالت لي كان بعض التعليقات صح يورونا شي صوالح تكونوا خافين، وهي شغل نسات. هي قالت لي على بالي باللي ثلاث حبات تاع بيض يجوا فيها paquet خمارة، شغل نسات وما على باليش كنا في واحد ال pression كوشة ومنا نسينا شغل، بصح جات ما شاء الله. يعني دركا اليوم شربنا بها القهوة الصباح تقول مسكوتشو، والله لا تقول مسكوتشو صح، تقول مسكوتشو جات طرية ما شاء الله، وما فيهاش كاع ريحه الخميره ولا ريحه البيض. les zestes نحاولهم كاع الريحة، خلو خميره عادية. شتاهي بك حنا ال problème في الكوشة، الكوشة سخناها بزاف على ذيك اللي صرا لها هذاك الشيء. هذه هي، وعادي يعني عادي في بلادي. هذه هي. هاي خلونا ناكلو، عاودي نشتي وما نفرحوش. اليوم القطة ما جاتش، القطة ما جاتش. خلونا ناكلو الطعام. نعرضوهم كيف ناكلوا وحدنا، نعرضوهم. عرضي انت، انا ما نعرفش، انا وين قاعدهم كي نجيبهم. سيدي قاعدهم في الطبيعة هنا علاه. ياه قولي والله. ها والله يا عمري نفرش لهم هنا ونقعدوا. ايه زيدي واش ديري لهم؟ ندير لهم شي طعام، ندير لهم اي حاجة. بصح ما يقولوا لك ديري لنا اللحم. اللحم الله غالب. الله غالب. هما يشترطوا، قال لك ديري لنا اللحم وديري لنا الدجاج ولا والمشوي والمحمر والمشمر. انت كيف ديري لهم؟ لا كون كاين ماذا بينا، والله غير ماذا بيا. ايه قالت لكم اختي ارواح ومرحبا بكم. اختي بزاف كريمة، يعني ماشي كراهي غير اختي قدامي راني نهضر هاك، بزاف بزاف كريمة. يعني الضيف كي يدخل عندها تحشم تبدا تجري وتطيح. يعني اللي ديرها اللي تحطها زعما ماشي كما قدامي نهضر، يعني حتى واللي راكم تشوفوا فيها تعرفوها شكون هي من الفاميلا، وكاع على بالي بلي راكم تشوفوا راكم تزوموا، حاولوا يقولوا ما شاء الله. تعرفوها شكون، تعرفوها خاصتها كيف دايرة، الضيف كيف ترحب به، تبدا اللي ديرها تقول قليله، بصح هي كي تحط الميدان ما شاء الله. الحمد لله. هذه هي والحمد لله، ودائما في كلمتها الحمد لله. الحمد لله. هذه هي، وتفرح بالضيف ومرحبا بكم. قالت لكم ارواحوا يجوا لك لدارك، انا ما يجوش ليا. مرحبا بهم. الفطور تاع الطعام انا نبغي نفطر مور الجمعة. مور الجمعة نبغي نفطر، علاه ما نبغيش نروح للجامع زعما ونكالي وشابع وكذا، نبغي نفطر، نبغي نروح خفيف وكاع، ما كي نجي ناكل الطعام ونضربوه بتقيله. والحشيه شنو نديرو؟ اللي كاتبه. اللي كاتبه. اللي كاتبه نديروها ان شاء الله. وراهو ان شاء الله القادم اجمل ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. القادم اجمل ان شاء الله. ربي يوفقنا هذاك مكان. خلينا الصحة هذا مكان. هذاك مكان. يا ابراهيم. اختي راهي تضحك على ابراهيم، هي اللي قالتها لي ملي راحت العمرة تلقى فما واحد المصاروه فما قالت لك l'hôtel يريبوا يا ابراهيم، قالت لك على 6 تاع الصباح اي وقت يباتوا قاعدين. هو يا ابراهيم هذا الشيخ مسكين جا من الصعايده مصري، وليد ابراهيم ولا شكون ذا؟ يهضر مع التليفون ولا؟ اي يهضر مع التليفون. في التليفون يعيط كاع هاك. ابراهيم. يا ابراهيم ظل يندب عليه، يا ابراهيم يا ابراهيم، قال لك ابراهيم ذاك راح ما رجعش، قال لك ذاك ابراهيم راح ما رجعش ما رجعش. فين النت؟ ايه ما يزحفوش منا خاوتنا. لا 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 والله غير خاوتنا كاع. خاوتنا نهضروا صاي. ما يفهموناش même pas. هاو المراركه والتوانسه بزاف يتبعوني. اشقاء. اشقاء نعم. ويفهمونا. كنا نهضروا حنا نفهموا ما يفهمونا. ما تونس والمروك وحنا نفهموا بعضياتنا. كشغل البلد واحد. بصح كي المصاروه والسوريين وهذوك الجهة تاع المشرق ما يفهموناش، بصح حنا نفهموهم. حنا فايقين، حنا فايقين، حنا العالم كاع نفهموه، بصح هما ما يفهموناش. هذه هي اختي مسكينه طولنا عليها، بنت اختي مسكينه التوأم تاعي طولنا عليها وراهي تبكي، الدموع راهم هاك يسيلوا. هاك مسحي قاعد. هاك مسحي راهي تبكي يا ربي يا ربي. قالت لي ناكل الطعام يا ربي، اعطيني اعطيني كولي كولي. هيا واش نقول لكم؟ هذه هي خلاص كملنا؟ هذه كان يبان. هيا واش نقول لكم اختي، قولي لهم كلمة ومن بعد نقول لهم انا كلمة. شنو نقول؟ قولي لهم. تهلاو في رواحكم. ايه. احبائي. إيه. اولادي بناتي كاع تهلاو في رواحكم. ان شاء الله والقادم اجمل. القادم اجمل ان شاء الله مع وصفات اختي فضيلة. حوايج جدد ان شاء الله يا ان شاء الله ان شاء الله يا ان شاء الله يقدرنا ربي ان شاء الله. هذاك مكان. وقالت لكم ها كثروا les j'aime دائما الدور وتجي لي تقول لي هاو الفيديو اللي حطيته كيف طلع، ولا ها هو يطلع راه يطلع. احبابنا ها عبادنا وحدهم يطلعوا حنونين. راهي قالت لكم، راهي قالت لكم عبادنا يا عمري يا عمري. وين تروحي يقفوا معاك؟ بهم نفتخر بعبادي. بولاد بلادي بولاد بلادي بماليه كامل بالقطر الجزائري كامل من الشرق للغرب. شفتي والله غير قالت لي ولاد بلادنا هما اللي يطلعونا. شفناهم في بلاد الغربة. هاي والله قالت لي شفناهم في بلاد الغربة. في مكة شفتهم في مكة شفت. يعني فيهم خصلة. اصلين. لا شفتهم فيهم خصلة، فيهم يعني ما يبغوش وليد بلادهم يطيح والحمد لله. الحمد لله. وهذه هي ورانا في نعمه الحمد لله، وربي يدومها ان شاء الله. وانتم ثانيك ربي يدوم عليكم نعمتكم ان شاء الله. آمين. وربي يحفظكم صحتكم واي حاجة متمني، اي حاجة متمنيينها في قلوبكم ربي يحققها لكم ان شاء الله. امين يا ربي. في يوم الجمعة هذا، والدعوة ان شاء الله توصل ان شاء الله مستجابة ان شاء الله يا ربي. وبصحتكم وبصحتنا وشهيدكم في الجنة، ومع السلامة، وتهلاو في روحكم وما تنساوش تعليقاتكم و les j'aime. باي باي.